السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ الفيديو مالتنا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات، عندنا اليوم طريقة عمل بقسماط بطريقة كلش سهلة وبسيطة. بنات، عندنا هذا الصمون مقطعينه بهذا الشكل وخليناه بالفرن مدة نص ساعة. بنات، أي شي يصير، صمون، خبز، أي شي يصير. وهنا بنات، ورا ما خليناه بالفرن نص ساعة نتركه لحد ما يبرد. وهنا شوفوا ما شاء الله، شوفوا شلون ناشف. عندنا بنات هنا راح نخلي له ببركة وملح. عندنا هنا محضرة الطعام راح نطحنه بيها. ما شاء الله تبارك الرحمن، طريقة كلش سهلة وبسيطة وما تاخذ وقت، ونظيف انت من البيت محضرته. هنا بنات شوفوا جاي نطحنه. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما أخذ وقت من عندنا. شوفوا شوف بنات، هسه راح نضيف عليه البابريكا والملح. نرجع نشغل المحضرة. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن شلون أخذ لون. طريقة سهلة وبسيطة ونظيف، انت من البيت مسويته. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف شلون صار، حتى ما يحتاج إنه نخله. ما شاء الله تبارك الرحمن، طريقة سهلة وبسيطة. شوفوا هنا بنات كملت وصفتنا لهنا، وأقولكم مع ألف ألف سلامة. أترككم في حفظ الرحمن.